عايز حاجة حلوة عشان بشوف صحابي بيبقى معاهم حاجة حلوة في الفسحة، وأنا مبيبقاش معايا فلوس، وهو يعني ما بيشتغلش يعني وواقف من الشغل. وداك ايه يا نور؟ قدامي بسكوت وعصير وشيبسي واللي هو ده وعامل لي سندوتش. بس كده؟ لا، قدامي شرب كمان. كمان؟ قسما بالله الراجل ده محترم. احنا بقى نخش عليه دلوقتي ونكسبه. السلام عليكم. يا عم خير على الصبح. احنا بنلعب مسابقات واللي بيجاوب معانا بيكسب. من هو خاتم الانبياء؟ سيدنا محمد عليه السلام. اتفضل يا باشا. بكل سهولة كده. بكل سهوله كده، بس عشان راجل محترم. بس اسمك ايه الاول؟ يحيى. اتفضل يا يحيى. ماشي. حاجه بسيطه بس مش من قيمتك والله. بص يا عم يحيى، انا عايز اقول لك على حاجه. الصراحه اصلا 200 جنيه ده اصلا مش عشان السؤال. امال عشان ايه؟ هقول لك عشان ايه. ثانيه واحده بس. انور، شايف الطفل ده؟ لسه مش من عندي. الطفل ده معانا اصلا.